السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. اليوم راح نديرو لاكالات دي غوا، نديروها بطريقة سهلة بلا كريم داموند. ما نطولش عليكم، نجوزو طريقة التحضير. لا بروميير دي شوز نروحو نبريباريو لا كريم داموند ولا كريمة اللوز. واش نسحقو فيها؟ عندنا 75 غرام لوز مرحي ولا 75 غرام بودر داموند، عندنا ان نوف، عندنا ان جون دوف، عندنا 75 غرام سكر، 75 غرام سكر، عندنا 75 غرام مارغرين تكون مول، تكون طريه متكونش يابسه، وعندنا لوزاز دان سيترون. نبداو طريقه التحضير. نبداو نخلطو الزبده ديالنا مع السكر، نخلطوهم مليح، نحطو لا مارغرين تاعنا كما قلت لكم تكون طريه بيان سور، نزيدو السكر تاعنا، وبالفوي نخلطوهم مليح حتى يدخل السكر في المارغرين ديالنا. نزيدو البيض، نزيدو نخلطو مليح، ميلونج بيان، نزيدو الجون دوف، نكملو نخلطو، نزيدو لوزاز تاعنا، السيتخو راح يمدلنا نكهه مليحه. نزيدو لي زامون، سي بون. لا كريم دامون تاعنا واجده، نحطوها دون بوشيت، نحطوها دو كوتي. فوالا، ندخلوها دو ونروحو نوجدو لاباط فايتي ديالنا. حنا نسحقو 500 غرام تاع لاباط فايتي. انا هادي لاباط فايتي شريتها من لي سوبر مارشي، ما خدمتهاش باسكو سا برون دو طون. اللي حاب يخدمها في الدار سا سرا ميو بيان سور. نبداو قسمتها على زوج، درت 250 نيطاليو لا بروميير بارتي، ou bien la farine. نبداو نيطاليو لاباط ديالنا. فوالا، انا راح نستعمل السيركل تاع 24 سنتيمتر، سيتادير فوالا سي بون. راني لحقت واش راني حاب. نحطوها dans un plat.
نخلوها دو كوتي ونروحو نخدمو لا دوزيام. فوالا لا دوزيام نحطوها دو كوتي ونبداو نقرنيو لا كريم داموند فوق لاباط. ميتنون نطراسيو لو سيركل ديالنا، قلنا تاع 24 سنتيمتر. فوالا نحكمو نقطعهم بيان ونحو لاباط زايدة. فوالا فوالا هادي لاباط خلوها مطبقة هكذا، ما ديروش اون بول. ابخي تقدروا ديروا بها واش حبيتو، خلوها هكذا. ابخي تقدروا ديروا بها دي بالمي ولا واش حبيتو. فوالا لو سيركل ديالنا. دوكا نطراسيو سيركل صغير على هذاك الاولاني، هذا فيه 22 سنتيمتر. ما راحش نقطعو لاباط، راح نطراسيو برك باش لا كريم داموند ديالنا نديروها جوست في هذا لو سيركل الدخلاني، ونخلو ليسباس تاع 2 سنتيمتر في الاكستيريور. نبداو نحطو لا كريم داموند ديالنا. بلا ما نخرجو لو سيركل هذا تاع الانتيريور. فوالا نطاليوها شويه. فوالا نروحو نوجدو دوزيام سيركل تاع لاباط فايتي. فوالا الدوزيام سيركل باش لا كريم داموند ما تخرجلناش من لي كوتي كي يكون يطيب، نحكمو ما بارد بالبانسو، نواسو هادوك لي بوردور اللي ما درنالهمش لا كريم باش تلصق لنا لا بارتي الفوقانيه لو فرواد. فوالا نحكمو لا دوزيام بارتي ونغطو بها لا كريم داموند ديالنا. نسقمو مليح لي بوردور. فوالا نابي مليح هنا، نشوفوها مي راهي خارجة، نسقموها. فوالا فوالا لا غاليت ديالنا. بوغ لا دورور ديالها درت جون دوف تصفى البيض
ودرت له اون كويير كافي كريم فريش مغرفه تاع القهوه كريم فريش فوالا باش تخرج لنا تبري من الفوق. نحكمو البانسو فوالا بلا ما نقيسو لي كوتي باش لا غاليت تاعنا تقدر ديجاجي في الفوق وتنفخ بيان سور. فوالا لا غاليت نحطوها في الفريغو 20 مينوت ابري نزيدو لها دوزيام كوش ونديرو لا ديكوراسيون. ميتنون نزيدو لها لا دوزيام كوش تاع البيض نديرو ان ترو او ميليو باش نحكمو لو سونتر ونبداو لا ديكوراسيون ديالنا. نطراسيو برومي تري بلودو تاع الموس فوالا ابري نكملوها فوالا. فوالا لا ديكوراسيون تاع لا غاليت. زدت دي ترو بالكوتو بالموس باش يخرج الهواء. دوكا نروحو نوسولها لي بوردور ديالها بالموس ماشي البلا اللي نقطعو به فوالا بهذه لا فاصون. ونخيشوف الفوق تاعنا 240 دوغري 240 درجة نسخنوه. ابخي كي نجو نديروها في الفوق نغسلو نديروه 190 دوغري 190 درجة نخلوها طيب بوندون 40 مينوت 40 دقيقة وهي في الفوق. كي طيب نتلاقاو. فوالا لا غاليت تاعنا راني خرجتها من الفوق خليها تبرد شويه دو كوتي ابري نديرلها شويه لا جولي من الفوق ونديروها في طبق تقديم. فوالا لا غاليت دي غوا ديالنا جيسبر عجبتكم. درناها بطريقه سهله جربوها على بروشين فيديو ان شاء الله.